في كبسولة النهارده ماتشين لم يحسموا امبارح في سهر الدوري الابطال الجزء الاول، وماتشين ولا اسخن الليله في سهر الدوري الابطال الجزء الثاني. وهالاند عمل ريكورد جديد في فوز سيتي على برنتفورد في الدوري الانجليزي امبارح. يا ترى ايه هو الريكورد ده؟ وايه الخبر السيء اللي عند برشلونه قبل مواجهه نابولي في ذهاب دور ال16 الليله؟ وايه الرساله اللي وجهها حارس بورتو ديوجو كوستا الارسنال قبل مواجهتهم الليله في البرتغال؟ وهل هتحفزهم ولا توترهم؟ نفس كروي عميق ونبدا الملخص. امبارح في مباراة الذهاب ما بين انتر واتلتيكو، انتر بيتفوق على اتلتيكو نسبيا في كل حاجة، استحواذ احسن، فرص اكتر، وهدف نظيف ياخد بيه الافضلية لاسبانيا، لكن افضلية بسيطة وكل شيء لازال مفتوح في العودة في مدريد. والناحية التانية افضلية نسبية برضو البي اس في ايندهوفن في الفرص والسيطرة على الكورة، لكن النتيجة 1-1 لان دورتموند كان متقدم على بي اس في امبارح في هولندا 1-0، ويتعادل في الشوط الثاني ايندهوفن 1-1 عن طريق ركلة جزاء، ويبقى كل حاجة لازالت ممكنة في ماتش العودة في المانيا. وقبل ما نكمل كلامنا على دوري الابطال النهارده، نروح بسرعة على ماتش كان مؤجل في الدوري الانجليزي بين سيتي وبرنتفورد، واللي سيتي بيكسب فيه برنتفورد في برنتفورد 1-0 في اخر 10 دقايق بهدف من السفاح ايرلينج هالاند. وهنا ايرلينج هالاند بيعمل ريكورد جديد. ايه هو يا ابو العز؟ هو ان ايرلينج هالاند سجل في كل فريق انجليزي لعب ضده. ارحمنا يا ابني مش كده؟ وبالهدف ده والفوز ده للسيتي، وبعد كده ما يكون الثلاثه الكبار لعبوا 25 مباراة بالتساوي، يكون الفرق نقطة ما بين ليفربول وسيتي وارسنال. مش عارف الإثارة عايزة مننا ايه. واحب افكرك ان ليفربول النهارده هيلعب قصاد لوتن ماتشه 26 بعد عودة محمد صلاح ابو مكة، في الوقت اللي ديوجو جوتا مصاب فيه وهيغيب فترة طويلة عن الملاعب. ونرجع بقى على دوري الابطال، وهنا عندنا سهرة ولا احلى من اسامي الفرق واسلوب لعبها. اقدر اقول لك ان ممكن تكون من المباريات الامتع كرويا، حيث ارسنال رايح لبورتو في البرتغال في ماتش الذهاب، ونابولي بيستضيف برشلونة في ايطاليا. وفي المؤتمر الصحفي لما اتسأل حارس مرمى بورتو ديوجو كوستا ارسنال يكونوا احد الفرق المرشحه للفوز بالبطوله السنه دي، رد وقال ارسنال عندهم نقط ضعف مش هتكلم عليها دلوقتي، ولو عايزين يثبتوا اصلا انهم جديرين بالترشح ده للفوز بالبطوله فيورونا هيعملوا ايه قصادنا النهارده. فقال التصريح ده يوتر رجاله ارتيتا اللي راجعين بارسنال لدوري الابطال لاول مره من 7 سنين، وما عدوش دور ال16 يمكن من 10 سنين، ولا هيسخنهم اكتر. مش محتاج افكرك ان من ساعه البريك اللي كانت في دبي ارسنال رجع فورمه ازاي، وعلى مدار الاربع اسابيع اللي فاتوا كانت كلها انتصارات واكتساحات بنتائج كبيره جدا في الدوري الانجليزي. لكن اللي ممكن تكون انت ما تعرفوش هو ان بورتو الناحيه الثانيه على العكس بدون اي انتصار في اخر 3 ماتشات في الدوري البرتغالي، وفورمته مش قد كده، وبيحتل المركز الثالث في الدوري. لكن الكرة عامة ودوري الابطال تحديدا ما بيعترفوش بالكلام ده، وفي الاخر ال90 دقيقه هتكون نار وهي اللي هتحدد. وبمناسبة النار فنطلع بقى على ايطاليا، عشان نابولي وبرشلونة بيجمع منهم حاجة واحدة بس، عدم الاستقرار. الفرقتين الموسم ده يوم في الطالع يوم في النازل، نتائج حلوة في اوقات ونتائج سيئة في اوقات تانية، بيجيبوا اهداف كتير لكن بيستقبلوا اهداف اكتر. وعشان كده لقاء الذهاب النهارده في نابولي هيكون نار النار، وهنشوف في رأي متواضع مباراة حوار. لكن الخبر الوحيد اللي جه لبرشلونه مش حلو قبل الماتش هو خبر مش جديد الحقيقه، وهو برضو ان الليجا بدون الدخول في تفاصيل عامله لهم مشاكل ماليه جديده، ومن الاخر برضو نفس القصص اللي هم فيها من ايام ما باعوا ميسي، وشكلهم محتاجين يبيعوا لعيبه اكتر الصيف ده. فتشافي ورجالته محتاجين ذهنيا ونفسيا يتجاوزوا الاخبار دي والمشاكل دي، وفكره ان تشافي اصلا ماشي وان النادي كله مش مستقر، ويركزوا على الموسم اللي لسه بين ايديهم ومباراه النهارده اللي قدام عينيهم. وانا شخصيا بتوقع فوز ايجابي نابولي بفرق هدف عن برشلونة في ماتش هيجيب فيه جوان الفرقتين، وبتوقع تفوق لارسنال قصاد بورتو ب 2-0 او 2-1 في البرتغال. ودي كانت الكبسولة الكروية، ونتقابل مع كبسولة جديدة بكرة في الصباحية. باي.